اللجنة تاع خدمات الاجتماعية تاع بلدية سيدي بلعباس، او كيفاه؟ او رانا في 15 يوم قدام العيد، 15 jours، وانتم تقولوا لنا كاينه غادي نعطوكم منحة العيد، غادي نعطوكم منحة العيد، غادي نعطوكم منحة العيد، غادي نعطوكم منحة العيد. فاتت سيمانه، شا ولات؟ غدوه نعطوها لكم، غدوه تكون كاينه في la poste، غدوه تكون كاينه في la poste. 7 ايام وحنا غدوه تكون كاينه في la poste، غدوه تكون كاينه في la poste. من موراها ما كان لا la poste لا والو. اللي يخدموا في البنكه، اللي يخلصوا على يد البنكه، راهم لقاوها، صاي لقاوها وكلاوها وعيدوا بها وفادتهم. 1,300,000 c'est هي ما تعيدش البنادم، شاو تعاون خويا، الحمد لله خير وبركه. احنا بروحنا قلنا الحمد لله اللي تفكرونا وغادي يعاونونا في هذه 1,300,000، معليش نعاونوا بها رواحنا ولا علينا. دخلتوها علينا غدوه نعطوها لكم، غدوه تكون كاينه، غدوه منا، غدوه منا. البنكه داو اللي على يد البنكه داوها، وحنا اللي على يد la poste ما ديناهاش. حنا كاع هكا وقعدنا نقولوا معليش، بالك منا بالك من هي. التالية الهضرة التالية التالية اللي نهضرت قدام العيد، صاي نهار العيد ولا قدام العيد، قدام العيد بنهار، ولا قلتوا لنا باللي لا ربعه تاع مور العيد غادي تكون كاينه. حنا قلنا كاع هكا ولا ربعه مستحيل، هما راهم يقولوا تكون كاينه لا ربعه، شو حنا العمال قعدنا نقولوا راها مستحيل، باه خاطرش لا ربعه عاد يدخلوا يخدموا. حنا ريحنا العيد الحد الاثنين الثلاثة تا لا ربعه عاد دخلنا نخدمو، تسمى باينة بلي الحال لا ربعه تخدموها وكاع تا يجي كسموها، تا يجي الخميس تكون تدفعوها. ولا حنا قلنا كيما قلنا غادي الخميس نخلصوها، خميس هاي كيما كان الحال قلتوا لنا غدوه وما خلصناهاش. بصح خرجتوا لنا اعلان، انا كي تخرج لي اعلان صاي من فوق الاعلان ما كانش هضره، صاي هذا اعلان. انا كي تخرج لي اعلان صاي من مور هذا الاعلان ما كانش هضره. وانا راني نهضر كعامل، راني نهضر غير على روحي، ماني نهضر على تاع عمال البلدية، ماني نهضر على تا واحد، راني نهضر على روحي انا بصفتي عامل. راني كل يوم نروح la poste ونولي، كل يوم نروح ندير l'envoi l'avoir ونولي، كل يوم à jour à jour à jour à jour. تماني عندي كل يوم نروح la poste، عادة تما نبدا نهاري من كثرية الهضرة هذه تاع كل يوم كل يوم كل يوم. كي خرجتوا لنا اعلان صاي قلتوا لنا غدوه الجمعة تكون كاينه، صاي دروك اعلان ما موراش هضره. انا جيت الجمعة دروك كيما راكم تشوفوا، جيت distributeur باغي نخرج باغي نشوف، صاي جيت distributeur باغي نخرج، علاه اخوتي تاني ما نلقاش، كانش zéro، ما دخلنا والو. هي ماشي grave هادي، صاي دروك من مور هذاك الاعلان اللي درتوه لنا من موراه شا تبقى هضره، زعما الهضرة اللي غادي تبقى شا هي، ما بقى حتى هضره دروك. صاي كون كاع تعطوها لنا، عيفتوها لنا، كرهتوها لنا، ما عندك راهم يسالونا. مثلا انا غادي تفرسي لي 1,300,000، غادي ما نديش 1,300,000 بسبب nouvel avoir، غادي نلقى روحي دايا انايا 1,260,000 ولا 1,280,000 ولا هذا بسباب واش كاع، بسباب ما على باليش انا. شوفوا نتوما دروك لجنة الخدمات هذه الاجتماعية كي راها تخدم، ما على بالناش الغلطة نتاع من حنا. شو باش انا كل يوم تقعد تقول لي غدوه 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 وما عليش كاع هكا. حنا وكي خرجتوا لنا الاعلان البارح، كي خرجتوا لنا اعلان حنا شا قلنا؟ قلنا صاي راها كيما نقولوا، قال لك غلطنا ومنا وكانوا صارين ظروف وكي شغل قبلنا اعتذار ما مقبول، هدرتوا معانا غاية وكاع. بصح صاي كي تقول لي غدوه غدوه خاصني كي نجي نلقاها، مادام انت من المصدر تاعك ماشي مؤكد، كي تكونوا نتوما وهضرتكم ماشي مين غادي دروك على ما نديرو حنا ما فهمناش دروك. normalement مش عارف انا ما لقيت ما نقول خي، à part حسبي الله ونعم الوكيل على ذا الجرجير لكم جرجرينا هنا تاع كل يوم تروح la poste دير nouvel avoir وما تلقاش. والله لا جرجرتونا، كاين ناس راهم تسلفا دراهم، كاين ناس راهم يسالوها دراهم، هاو دروك لا كان نتوما راكو فارينها حنا ماناش فارينها. كاين اللي راه عليه ديون، كاين اللي مثال انا كيما انا بعد واحد البارح يسالني جا عندي وريته الاعلان نتاعكم، قلت له ها هما داروا اعلان، قال لي تخاف غير كيما الخطرة اللي فاتت راهم غير يهضروا، قلت له لا ها هو الاعلان، ها هو اعلان، قلت له لجنة الخدمات الاجتماعية راها دارت اعلان ومنا وشكرت فيه الامين العام للبلديه ورئيس البلدية وقال لك تعاونوا معنا، حنا جانا اعتذار مقبول هذا وعجبتنا هذا الاعلان وفرحنا به وكاع. حنا قلنا l'essentiel غدوه كي نوضو نلقوها، ماشي غدوه كي نوضو. ثاني نلقوا رواحنا حنا ما عيينا، حسبي الله ونعم الوكيل وصاي.